مرحبا، يعطيكم العافية والسلام للجميع. أوتوا مدينة جميلة جدا. طلع طلع العصافير، طلع العصافير. هذا بدك تطعم العصافير هي. احنا هلا في Beaver Trail، لانه في نهاية هذا ال trail في dam، beaver dam للحيوان القندس. بس في المكان هذا طبعا الجو خريفي، بتقدر تطعموا العصافير، وهذه يعني الاولاد بكيفوا عليها كثير. احنا جبنا nice feeling ها. Hey guys. هذا اللي طعميهم. Do you want some tea? You want some more? رائع، أكثر من رائع. هذا بيت ولا إيش؟ طيب طبعا طلع لقينا في بيت هون، يا عيني على العيشة هاي. طلعوا اللي عايش هون. اوه في اشياء هون. أوه. Wow. This is like a bird hospital, so they just take care of like. Ducks و goose. حلو. هذه bird، هذول ال wild bird care center، هذول اللي بيحافظوا على. اوه شوف ادم طعم السنجاب، طعم السنجاب. مد ايدك، انزل انزل انزل. السناجب. ممكن تعملوا bicycle. عصفور عصفور. خذ. هذيك حبة شوفها. شوف شوف. بدك تصور معهم؟ خذ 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 خذ. هم بعاد. طيب يغني. احنا تقريبا رجعنا. ال tour اخذ منا بالضبط حوالي 30 دقيقة مع الاستراحة والهاي. جميل جدا، استمتاع في الطبيعة. طبعا يعني ال trails موجودة في كل مكان في كندا. الحلو في ال trails هاي انه فيها كلها ارض معبد شوي، فبتعرف انت الناس وين لازم تمشي، plus في خرائط في كل مكان عشان ما تضيع. طبعا دائما بيحكوا لك ضلك على ال trail، ما تدخل بالغابة كتير جوا. والشغلة الثالثة الحلوة فيها انه This would be like the ideal moment where you should find somebody. انه ال trails دائما تقريبا بتلف يعني، فانت ضل ما لفيت بترجع، تعتمد على الخريطة. حمامات موجودة دائما في اول ال trail، portable يعني الحمامات المحمولة هاي، بس نظيفة كتير، ممكن تستخدمها قبل ما تدخل ال trail. خذ معك bottle of water، قنينة مية، ونصيحة خذ لك شوية أكل للحيوانات، خاصة اللي بتنباع للحيوانات اللي هي اللي بسموها ال seeds أو الأكل تبع الحيوانات، عشان ما تطعميهم شغلات ما بوكلوها، عشان الطبيعة يعني هم يضلهم طبيعيين. بشكل عام هي احنا هيك وصلنا لل parking تبعنا، محل ما حطينا السيارة. فإن شاء الله نراكم في trail آخر وفي مكان آخر. يعطيكم العافية، سلام للجميع. الحمامات اللي حكيت لكم عنها، حمامات هيك يعني طبيعية. خليني أورجيكم إياها، معلش يعني. طبعا حتى على الكوفيد كاتبين شغلات. هذا الأول، وطبعا مؤهل ذوي الاحتياجات الخاصة. هذا بنينو. هاي الحمام الثاني. في محارم وفي مغسلة. غلط انكم تشوفوا، تعرفوا شو اللي موجود، شو اللي بيستناكم. يعطيكم العافية، سلام للجميع. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. من فضلك فعل الجرس ليصلك كل جديد.